السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أختكم توتا التونسية. هذا فيديو جديد. فيديو اليوم إن شاء الله بإذن الله باش نعمل مع بعضنا براعات يدوية كيف العادة، باش نعملوا رسك للملابس القديمة. شنو باش نعملوا؟ باش نعملوا بونيه متاع خاص بفصل الشتاء، وباش نعملوا جوارب من نفس القطعة. يعني كنت خدمت لكم في فيديو سابق، اللي حاب يرجع للقناة بني من ملابس قديمة كيف بطريقة مختلفة. وهذا الفيديو الثاني ان شاء الله يعجبكم، ويلا نبدأ الفيديو ان شاء الله. المستلزمات اللي عندنا شلية: قطعة ملابس قديمة، والمتر هذايا باش نقيسو بيه، ومقص بالطبيعة، وعندنا ورقتين وستيلو. شنو عملت؟ اول حاجة اكرمكم الله، قست الطول متاع الرجل متاعي، كل رجل وحدها، اليمين وحدها واليسار وحدها. هذه الرجل اليمنى، ما نغلطوش، كل رجل اللي عندها الحجم متاعها الرجل اليمنى، وهذه للرجل اليسرى. بعدين شنو عملت؟ بعدين هذا للجوارب، خليهم على الجنب. بعدين قست الطول متاع الدائرة متاع الرأس بالشكل هذايا، بالشكل هذايا خذيناها. وبعدين خذينا الطول والعرض. انتم كل شخص يقيس حسب الحجم متاع الرأس متاعه. باهي خذينا دائرة الرأس اللي هي الطول متاعها 56. طول الرأس يعني الدائرة بالشكل هذايا، هذايا كل ناخذها بالشكل هذايا، قستها. وبعدين قست الطول من اول الجبهة لاخر الرأس من تالي. وباعتبار اللي شعرها طويل او الحجم الشعر متاعها تاخذ بالقياس متاعه، يعني ديما تزيد عليه سنتي او نصف سنتي، خاصة اذا كان القماش اللي باش تخدم به يتمطط. يعني باهي انا خذيت الدائرة اللي هي 56، وخذيت الطول اللي باش نخدم عليه اللي هو 47. تو شنو باش نعمل؟ باش نقيس الطول اللي هو 57 حد هنا، وبعدين باش نقيس عفوا الدائرة متاع الرأس هذايا اللي هي طولها 56، وباش نمشي الطول للبناء بالشكل هذايا اللي هي حد 47، وباش نقص على الطول متاع البناء متاعي. نكمل نقص القطعة وبعدين نرجع لكم ان شاء الله. كملنا قصينا حبيباتي البناء هذه، جست فقط جينا في المقدمة وعملنا تاع كسرة صغيرة مريها لكم فقط في المنطقة هذه. هذه البني متاعنا انا عملتها طويلة حسب الحجم متاع الشعر، حسب القياس اللي حاشي بيه. انتم تحبوا تعملوها اصغر، جيس فقط تتحط في فوق الراس، يعني عملوها الحجم متاعها اصغر وبشكل متاعها يكون دائري بالشكل هذا. انا حبيتها تكون اطول شوي، باهي تكون اطول حتى كي تحبوا تلبسوا المحجبات، تلبس الحجاب وتلبس فوقها البناء، يعني تنجم الحجم نتاعها يكون يجيب الباهي، يعني ما يجيش ما مضبوط. باهي كيفاش باش نقص الارجل؟ هذه القطعه اللي عملنا خرجنا على الحجم القياس بالضبط، خرجنا طريف، نعرفش اذا مبين ولا في الصورة. هذا باللون الوردي خرجت الطريف على الأقل سنتيمتر
او سنتيمتر وشويه، هذاك للخياطه من بعد لازم ناخذوه بعين الاعتبار. نحطوه على القطعه هكايا، نعملوه بالكروشيات بالطريقه هذه، وبعدين نقصوا الطريقه تجينا سهله برشا. نكمل نقصهم ونرجع لكم في المرحله اللي بعدها ان شاء الله. كملنا حبيباتي، قصينا الارجل بالطريقه هذه. هذيك اليمين، هذيك الرجل اليسار، قدم اليسار. تو شنو باش نعملو؟ تو باش نجيب اليد نتاع قطعه الملابس القديمه هذه لليد ومن فوق ونقصو. اللي حاجته باش يكون الجوارب هذه قصيره ينجم يقص الحجم قصير، اللي حاجته باش تكون طويله ينجم يمشي بها حتى في التابي، يعني جوارب منزليه ينجم يخليها بالشكل الطويل هذايا، يعني توصل تقريبا للساق اللوطانيه، يخليها على راحته. يعني باش نقص بالشكل هذايا طريقه مائله بالطريقه هذه. هذا دون قياسات، بالشكل هذايا. بعدين كيف باش نعملوا البانجل ونرجع لكم ان شاء الله. باهي حبيباتي، كملنا قصينا اليد الثانيه باش نخدموا بها الرجل الاخرى. باهي شنو عملنا؟ جينا في اعلى الكتف وحلينا طريف، عملنا دائره، نصف دائره بالشكل هذايا، وبعدين حلينا فتحه في اليد من فوق باش تنجم تدخل في الساق، وبعدين باش نكروشي فيهم بنفس الطريقه نتاعت البونيه، نكروشي كامل الرجل هذه. طبعا من باش نخيط هذا الشكل الخارجي باش نقلبها وباش نلصق الرجل على الكل مع بعضها، وبعدين باش نخيط ان شاء الله باش يجينا بالطريقه هذه. هذا شكلها مقلوب، لصقناها بالطريقه هذه بشكل بسيط جدا. ان نجي على الخياطه بالضبط، الخط نتاع الخياطه هذايا، ونبدا نلصق في القدم بالشكل هذا بالطريف. وبعدين نحب نخيطها باليد، او نحب اللي عندهم آلة الخياطه يخيطوها بالآلة الخياطه، ما فما حتى مشكل. وفي الاخير حلينا فتحه هذايا اللي تدخل منها الساق بالشكل هذا. نكمل خيطهم والزينه بالطبيعه ترجع لكم انتم، هذيك كل انسان والذوق نتاعو. باين نكمل نخيط القدم باذن الله، عفوا الجوارب والبونيه، وبعدين ان شاء الله نرجع لكم في شكلها النهائي ان شاء الله. الجوارب بعد ما خيطتهم، هذايا من الشكل متاعها من الداخلي، وهذايا البونيه للامانه شفتوا اللي هو طويل برشا، نحيت منه القطعه هذه على شكل نصف دائره بالشكل هذايا. وتو مبقالنا الا باش نمشي نخيطوا ان شاء الله، نكملوا نخيطوا البونيه ونرجعوا ان شاء الله. هذا الشكل النهائي حبيباتي للبونيه وللجوارب اللي خدمناهم مع بعضنا. هذايا البونيه ما حبيت نعمل فيه حتى شيء، جست حايده ديمون صغيره للجانب، على الجانب فقط مش في الوسط يعني. وهذوما الجوارب اللي خدمناها. هذا الشكل الاول عملت لكم بالطريقه هذه، وهذايا الشكل الثاني اذا حابين تكون الثانيه بالطريقه هذيك. هذايا الخدمه نتاعنا لليوم، نوضحها لكم اكثر.
يكونوا طوال الجوارب هذوما حبيتهم متاعين كيما حكيت لكم في اول فيديو حبيباتي متاع دار متاع زربية، يعني نجم نمشوا بهم من غير لا نلبسوا حتى شيء. من حاجات بسيطة طلعنا احسن حاجة وحاجة حلوة وتحفونة وصنعة يدينا. ان شاء الله يكون عجبكم فيديو اليوم. اذا عجبكم اعملوا لي لايك، وان شاء الله قناتي تكبر بيكم ومعاكم، وان شاء الله ديما نكون عند حسن ظنكم. ان شاء الله ربي يحمينا ويحميكم من الوباء والبلاء يا ربي. ان شاء الله نتقابلوا في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كمان